السلام دراري، ça va؟ بخير، كلشي مزيان؟ كيف ما كتعرفونا كنا كندويو لكم على la variété اديريتا اللي كاينه في le sol، في الارض، وكنا كندويو لكم على la variété Majestic اللي كاينه في ال hors-sol. ال hors-sol كنقصدو به هما يعني النبتة كنحطوها في واحد الطاسه وكنديرو فيها واحد التراب اللي معين اللي كيكون مخصص ليها باش كتعيش فيه حتى كنجنيو الغلة ديالنا، وعاد كنحيدوها وكنعاودو نديرو plante اخرى. كيف ما كتشوفوا هذا هو ال hors-sol، يعني كنديرو داك التراب، راه هو اللي كتشوفوه قوي، هذاك هو ال fibre de coco. هما فيه جوج ديال les plantes، هما طالعين الحمد لله، عطينا ال production. كيف ما كتشوفوا ال fruit هو يلاه بدا كيبان، يعني في ال grossissement. كاين ال fruit اللي تجنا وكاين اللي باقي عاد يلاه في ال floraison، يلاه كيعطينا الورده وهي غاده، وكاين اللي بدا كيحمر بحال هذا. بالنسبة كيف ما قلت لكم، يعني ال hors-sol خصكم ليه واحد 80 مليون حتى 70 مليون بالنسبة باش ت installer les plantes ديالك بالميكا، بالحديد، ب l'engrais، بالماء، بالخدامه، بال transport اللي يبقى يديلك السلعة ويجيبها ويديلك السلعة ل l'usine باش دير l'emballage. خاصك واحد 80 مليون. هاد 80 مليون بالنسبة لاش؟ بالنسبة ل 100 متر على 100 متر، يعني كتار، يعني 10,000 mètre carré كتكفاك ليه واحد 80 مليون. هذيك 80 مليون كلها كتخسرها انت، ولا ديك 70 مليون على حسب السلعه. كيف ما كتعرفوا دابا الغلا وهادي، يعني خصك داك ال couvre-sol بحال هاد الميكا هادي كتشوفوها في التحت، كنسميوها ال couvre-sol. خاصك هاد السطيلات هادو وداك le substrat اللي في وسط من هداك ال fibre de coco، داك التراب، خاصك les plantes، خاصك الميكا، خاصك الحديد، خاصك ديك القنب، راه هما اللي كتشوفوهم دايرين على شكل X، خاصك هاد الشبكة الخضراء هي، خاصك هاد القصب، خاصك دوك العمدان اللي كتعاون بهم في الوسط باش كيشدو لك الثقل ديال ال plante وديال الشبكة وديال القصب، خاصك دوك الحديدات، خاصك كلشي. يعني خاصك واحد 70 حتى 80 مليون. دابا انا وجدت وحطيت ديك 80 مليون ديالي، يعني صافي خسرتها على هادشي وقديت كلشي وال production داكشي ناضي كناضي. يعني ديك ال production هي اللي كترجع لك بالنفع. ديك ال production كترجع لك النفع كيفاش؟ يعني حنا كنبيعو للسوق اوروبي، كنبيع الكيلو واحد 150 درهم حتى ل120 درهم على حساب ال client ديالك وكيفاش دخلتي للسوق، واش انت الاول واش انت الاخر. داكشي هو اللي كيتحكم لك في الثمن اللي كتبيع به الكيلو ديالك. داك الثمن اللي كتبيع انت بالكيلو ديالك، مثلا حنا ناخذ غير 120 درهم، 120 درهم، وهاد la variété هادي كتخرج لك 16 طن. اذا شحال غادي تعطيك؟ غتعطيك واحد 170 ولا كاع 150 مليون حتى ل 180 على حسب le prix. يعني انت رجعتي راس المال ديالك ورجعتي واحد 100 مليون رباح. هادي بالنسبة لاش؟ بالنسبة لل cycle الاول. راه ال framboise ال culture هادي راه شوية هربان ليه، كتعطيك ال production في ال cycle الاول ديالو، في ال cycle الثاني وفي ال cycle الثالث. يعني ال plante كتبقى تستافد من هادشي كامل وعندك نفس l'investissement. يعني حتى كت investir في ال cycle الاول، راه ال cycle الثاني ما ت investir حتى لعبه من غير l'engrais والماء والخدامه. يعني تبقى تحط واحد 25 حتى 30 مليون، يعني عاوتاني تولي تربح ديك 180. يعني شوف شحال ربحتي، راه ربحتي 150 مليون في ال cycle الثاني وربحتي 100 مليون في ال cycle الاول، ها هي 200، ها هي 250. شوف ال cycle الاخر شحال تربح فيه، حتى هو تربح فيه واحد 150. هيا شحال ولينا؟ هيا ولات عندنا 400 مليون. 400 مليون كتربحها في العام ديال في ديك عام ونص تقريبا، في نفس l'installation، في نفس الخسارة اللي خسرتي. يعني تقدر تخرج بها حتى ال cycle الرابع. يعني هذاك l'investissement اللي كتدخل به في الاول كبير، راه كيعود عليك بالربح، يعني كتار تقدر تربح منه 400 مليون وتخدم به مدة عام ونص. وكاع هذيك مدة عام ونص شحال نخسرو؟ نخسرو في البداية 80، نعاودو لها 30 اخرى في 30 اخرى، يعني 60، يعني هي 140 مليون. غنخسر 140 مليون في la durée de vie ديالها كامل، في المدة ديال الحياة ديالها كامل، في la durée de vie ديالها كامل، باش تربح ديك 400 مليون. ماشي ربح كثير؟ الحمد لله، الخير ربي علي ما بغاش يدوز للفلاحه وصافي. يعني شفنا ولاحظنا، يعني واحد 150 مليون اتكفاك في واحد العامين، ولكن تربح في ديك العامين 400 مليون. الخير ديال ربي. وإلا كان عندك 5 ديال الكتارات، خمسة، راه شوف راه 5 ديال الكتارات راه يخرجوا لك الربح بالفلوس ديالك. ولكن كتبقى انت والطريقة اللي غادي بها في ال ferme ديالك. الا دخلتي السوق بكري راه تبيع بثمن خيال، دخلتي مع الطراكه كتربح، الربح ديالك يكون. ماشي شي رباح. يلاه كتجي فوق راس المال ب21 مليون، يعني كتقام 80، يلاه كتربح 21 حتى شبعتي كلشي ب100، فهمتي؟ يعني خصك الاستراتيجي ديالك اللي خدام بها في الفيرما، تدخل انت السوق الاول قبل ما تنوض اسبانيا، حيت اسبانيا راه منافس ديالنا كبير في هاد les fruits rouges بصفة عامه. يعني حدو هو في اوروبا وانت في افريقيا، غتبغي تبيع ليه عنده صاحبو السباليوني قريب ليه، transport ما يتحسبش عليه، يعني غير واحد الكاميون يجر ليه السلعة ويديها ليه. يعني يقول اللهم نشري من عند السباليوني قريب ليا ولا نشري من عند مول افريقيا. هذا هو ال plan الخوت، كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا. نتلاقاو في فيديوهات اخرين. peace ليكم الخوت، ديروا like واشتركوا في القناه. وراه هو مهدي، ما نعرف علاش كيقلب. ومهدي قال لكم ديروا like. يلا تهلاو، peace ليكم الخوت.